ترى ون بيس يعرف ترى نفسه يا ولد. انا okay، انا طالع ون بيس بالنسبة لي زين. ضحكتني. بس مو نفسكم جيميوني. إي والله، long time no see. حيل long time no see. ان شاء الله امورك طيبة يا صديقي. مينن. مينن. متحفظ، شوف ما هو متحفظ. يا اخي الوناسه يستانس. متحفظ حقه. والله مصاحي. ما يسولف. والله الحمد لله كل شيء تمام يا صديقي، الحمد لله الحمد لله، الامور ان شاء الله طيبة يا صديقي. لا الفرصة هذه يقول لي ما متحفظ. كلامه صح. خسي والله. ما يناقش نهائيا، ما يفتح الموضوع، ما يربط في المواضيع مع نورة نهائيا. ناجي كفو يا اخي، اخر واحد. والله انا أحب- بناجي بناجي. حتى لو سالفة مروته بس. انت يغلط على دراجون بول، يغلط على دراجون بول، بس عادي احب اناقشه انا الصراحة. لا صح، كلام شيل شيل كلام راشد، كلام راشد 100% بصراحة. شلون شيل شيل براسنا هذا في شيء. يا شباب يا شباب، قاعد تتكلمون بنفس الوقت انتم، ما فهمت ولا شيء يا شباب، ايش فيكم؟ اقول كلام راشد صح، ما هو نهائيا يا اخي. Fans محترم حق ناروتو، ما يكتب، ما يزعجك، ما يتهاوش، ما يحط لك اشياء منطقية، يعطيك شخصيات يربطها بمنطق يعني صح، انا اتفق لكم. والله كفو بناجي. يعني من قوة المنطقية يخلي لك السينن يقارنه بالشونن، يعني قوي ما شاء الله. لا لا، قاعد اقول ما شاء الله عليك، حيل قوي ما شاء الله عليك. من صدقك تعامل، انت من صدقك تعامل. انا عشان عزيز جاب لكم الكلام. تعامل هانتر اكس هانتر وناروتو تعتبرهم شلون انت صدقك؟ ما انا اقول صح، شوف شلون ما شاء الله، شوف قاعد افسرها على طول. خلاص قررنا عن كل شيء خلاص. لا نتكلم عن فلسفة شخصية، يعني فلسفة شخصية مدرة تحس من انمي شونن يا ولد، ما تحس من انمي شونن. لا لازم واحد يسوي الحلم هذاك الابيض. والله صراحة من اعظم الشونن صراحة الشخصيات. اوه والله يا ولد. خلاص لازم واحد يسوي الابيض، ترى عارف اماكنكم. عزيزي لا تتحسس يا اخي، كله ترى يعني يبا ما قاعد تحسس، ما قاعد تحسس، خلينا نركز باللعب يعني كله يعني. انا يمك، انا يمك يا موتشي، انا يمك. يعني عادي، انمي عادي. حبيبي والله بلاك حبيبي. خلينا نطلع الساعة. يعرق عزيز ويعصب، ايش دعوه عادي. ليه؟ انا يمك يا عزيز، انا ما انا يمك. هذا وايد حاط الحركة هذه. لازم واحد يكسر الساعة، واحد يكسر الساعة. واحد يقرا. والله ما هو لعبك خرا. ايش قاعد يسوي؟ السلام عليكم. يا اخوي سحبته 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 بذلك، سحبته. ما حد سحب، ما صدق احد. سحبته سحبته. والله اني كفو. عشان تبادل هوكات، عشان تبادل هوكات دينكي. هوكاكي. هوكات هوكات هوكاكي. يا ولد مستر، يا اخي مستر انت فيك يا ولد، حاقد على ناروتو عشان احلى من ون بيس. ايوه والله اللي ضايقني بكيشيموتو يا ماو الصراحة، مو معطيه حق شخصيات البنات الصراحة. احسن خليهم يقولون شخصيات البنات فيهم. زين في متابعات يعني يشتكون بالشيء. خلي المتابعات، خلي المتابعات. متابعات اقصاهم يروحون يتابعون شوجو خلاص. صادني صادني صادني. يعني من ناحية ون بيس الصراحة مبدع. بس ليش بس شدو ينكي، انا مو فاهم منطق مستر، ليش ما يمديك تقارن شخصية ككتابه بشخصية سينن؟ ما يفهم. عادي تتقارن، ليش لا؟ ياك عزيز دير بالك ها. لا رايح عند ماو، رايح عند ماو. مو صح ساسكي الحين احسن سياف. بالنسبة لي اقوى سياف. خلاص شنو المشكلة؟ مثلا انا احسن سياف عندي. يا بعدهم والله، يا بعدهم حبيبي بلاك، والله انك ورده حبيبي. Thank you for the 18 months. بعد شفتي اذا ما سويت الابيض عزيز ترى ما راح تطلع. انتوا قاعد تهاوشون على الابيض وانا بدش phase 2، بدش phase 2. الابيض يم يامي، انا الابيض يم يامي، ما اقدر، قاعد يطلع لي. شباب الحين ساعدون. ما اقدر ما اقدر، قاعد يطلع لي من الارض. حبيبي والله بلاك. جايك جايك بعدنا، جايك. يلا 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 والله ابو رشده، طير شلوه وصل، طير شلوه وصل. الغير اللي داش. هلو يلا قزله. انا اوري جيسون، انا اوري هذا جيسون. هذا فريدي مو جيسون. فريدي okay. Escape dream. خايسة اكثر، خايسة. كسرتها. الحين قبل جوزته لعبت فيه. اهنيك على بصراحة على حركات كريستيانو. ايش رايك؟ ما شاء الله عليك. كفو انا كفو كفو. قاعد طالعك ودخت. شو اسوي يا أخي؟ لازم اروح اسكر الساعة، بروح اسكر الساعة يطلع من الارض. عزيز زينة ما قاعد يسوي اذا شيء. صكيت الساعة تسكر لنا وياك ولا بروحك؟ شفت شلون؟ بس تعال استغفر دقيقة، الله عيلك. العظيم. اي عيلك والله اي والله تعال هي. شباب اذا صكيت الساعة يسكر لنا كلنا ولا لازم كل واحد بروحه؟ ما ادري والله. جرب ما ادري. انا قاعد ادور ساعة مو محصلها. ايه كا تو طلعت لي. ان شاء الله ما يحصلنا. اوف يمي انت. دعوه شقنا كذي ما سويتوا شيء بس انا سويت. سويت ماكينة، مو كنت مع منو اللي سويت ماكينة؟ سويت شيء. انا قبل شوي سويت ماكينة والله العظيم انا سويت ماكينة، منو كان معي قبل شوي؟ انا مسوي ماكينة معاك. بعد ماكينة واحدة مسوي. طيب شو اسوي؟ كنت ابي اطفي هذه لاعب كبدي يا ولد. مع ماو انا اصلا، انا ماكينة مسويها مع ماو. ابو ناجي روح، انا قاعد اشتغل على هذه، ساعدوا عزيز، انا بشتغل على الماكينة دخلني هذه. مليون عزيز مرة. عزيز عزيز يمك هو؟ لا مو موجود الحين. اروح اعالج نفسي بس، شقني شق. انا رايح حق الساعة. وعيالي عيدان، رجع لي عيدان. دخلت الحلم يا اخي، ما تخليك تسرع على الجهاز عندك، شو اسوي يا ولد؟ تعالجني، ابيك تعالجني. طلعتكم المفروض طلعتكم من ايك الحلم. ايك ايك ايك. انا نفس المكان، شفت البوابة اللي قبل شوي هديتني، انا قاعد البوابة لازم تعالجني. جايك. اطلع من الجهاز سوي. جايك عزيز، جايك عزيز. لا يسوي من الارض، يسوي من الارض. جايك عزيز. منك عيدان. ادل المكان. جايك كاني ادل. اشتغل على الجهاز ولا اروح اسوي ساعة؟ ما ادري، لا تسوي ساعة اول. سوس. ايه يطلع لك من الارض، اذا ما سويت ساعة يطلع لك من الارض. يطلع فيه دم بتشي بالارض، يتنقل منه، قوي حيل. حيل قوي. ترى عليه زين. فعلا الماضي. عيدان من وين خلنا نسوي جهاز؟ يلا. ها شوف. يا شباب والله حرام. كذا من الساعة. ولا دشيت الحلم. طيب شلون نخلص الاجهزة كذي صعب. نقدر. ايش دعوه 4؟ ادري مو على العدد، اقصد عدد المهارة حقتها هذه حقت الساعة. إيه ما يخلينا كل شيء ساعة وما ادري شنو ساعة وما ادري شنو. قاعد يدور عندي يا شباب، قاعد يدور عندي. راح. شكلي جاي لك ما ادري والله، ما يبين. لان المكان ما كذي ما يبين. هيلني بالله شدينك، هيلني، خل نروح بعيد. يلا خل نروح بعيد تعال. عيدان سوي ماكينة هيل لك. ايه كا. يا الكلب يا اللي شفت شلون؟ لا انا وخرت، انا لازم اسوي، لازم اوخر. ذهبي شدينك طالع ذهبي لك. قاعد يدخلني بالحلم والله. كلب. ذهبي هي. شقنا بالحلم. الله يا اخي غشاش. يا حبيبي وخرت من يامي قاعد يسوي ماكينة، شو اسوي يا حبيبي؟ انا وين اروح راشد؟ وين اروح؟ جايبه عندنا والله عزيز غبي. انا ما ادري وينك، دراني قاعد هاش طول ال map. شباب معلومة يمكن ما تدرون عنها، اذا مريتوا يم غرفة مثل تكرمون حمام او شيء، شفتوا ال light شغال معناته في ماكينة داخل. خل المعلومة لك. معلومة قوية بس انت you know no no no. انا راجع ايامي عشان اعالج. ما ينفع هذول NPC، ما ينفع تعطيهم معلومات. انا نظريات، ما عندنا شيء اسمه معلومات. اروح الغي الحلم. لا ترى هذا NPC نفسكم، هذا يامي نفس الشيء. لا DC، هذا DC Marvel. والله شباب الله عالم شكله خسارة، يعني الوضع ما يطمن. تسوي خطه ال hatch. سوي يا اخي المهارة حقتك قوية والله، 5 جهاز والله تاكل 7. لعب عدل، لعب عدل. لعب عدل. شنو هذا؟ من هذا يمي؟ اذا والله اذبح نفسي اذا تبي تسوي خطه hatch. شباب ما يعطيك من يمي. انا تعال هيني. يلا شو قاعد ادش حلم واطلع. ارحب ناجي يلا حيه. انا حلم ترى عيدان. عادي ترى. انت دشيت حلم ولا عيدان؟ لا توني طلعت منه. هذا مكان اكثر مكان يجون. خلها هي لك الحين. طلع. يا يا اخي مليون مرة. ناجي على بعض. اهم شيء يكسر الاجهزة الكلب، هذا اكبر همه. لا قاعد عيدان سوي جهاز، عيدان سوي جهاز. يلا قاعد ادور. يدي راشد. مدمجة. لا ايه هو راح يحط hook. ما عليك ما عليك ابو ناجي ابو ناجي انا اساعدك انا اساعدك ابي عليك على عاد شبيون انا اسوي الحلم خلاص. متى؟ ما اسوي الحلم خلاص طز. يا حبيبي نبي نسوي اجهزة الحين ما يمدي، حاط البيت حق اللي يسكر. انا رايح عند راشد، انا رايح عند راشد. اليوم قوي والله قوي. ما لا يعني شوية فترة على الاقل، شنو كل شوي تسكر تبطل تسكر؟ تطول شوي ترجع لك بسرعة. تعال ورا تعال ورا برشا خل اهيلك تعال. يلا يلا يلا. عزيز حق الاجهزة. ماو يا اللي ماو. يعني شو تسوي؟ الله على ال healing شوف شلون بعيد. صار glitch. شفت التوتم يخليه بعيد. قاعد ادور جهاز قاعد ادور جهاز. هذا ماو قدامي، خل الحق عشان يلحق القاتل. ليش؟ استعبط والله عيدان مو وقت تسوي توتم، تكفى خل نروح نسوي جهاز على الاقل. يلا يلا هذا شوف طاح يمنا. قاعد اسوي حق ال heal مو قاعد اسوي حق الكسرة. يمك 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 انا. لا وايت لا. روح عند ال bone totem، روح عند ال bone totem. هناك جايك اهيلك انا. طماط. يا لنا عيدان يا لنا. والله زهقت والله زهقت. شوف شلون ال heal بسرعة صار؟ عيدان يا لنا يا لنا يمدي راح يشوفنا. يا لنا عيدان. ما عندي عيدان مت انا. ما اقدر ما اقدر شو اسوي بعد؟ ال game بعد شو تسوي يعني؟ ايه شافك انا اخر هذا hook طقني انا ما طقني انا بعد طقني وياك. ادري شلون خلاص مت كل شوي يجي يسوي teleport الوعد كبدي. شنو هذا hook حاطني يمه كل شوي والله سويت teleport عندي انا. ولا escape dream اخر شو بعيد هذه ولد. والله شوف الارض شوف الارض ماو كلها دم. اذا كنت هذا ايه يطلع دم. يطلع من لا هو يطلع منه يطلع من هو يطلع من الدم. ايه شو اسمك لو تهيلني بس. وينك انت؟ توني يمك. شلون هيلك قريب مني؟ وينك انت؟ دقيقة دقيقة انا. انا ماشيين. مسكين راشد طلع حق راشد. مستحيل مستحيل. راشد انا يمك انا انقذك ما لك شغل. شو اختفى اختفى اختفى. اي يطلع من الارض هو. glitch صار شايلني واختفي. دس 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 بس خلاص خل نخلص على عنه وبس. ما يمدي صعب والله. جايك جايك عدون جايك انطر. هو قاعد عندي ترى. اي بيروح ما راح يوقف، يدري انه بينشك شك الساعة حقته. مسكين الحين ديواد يركض برا. والله بطيء الجهاز. حاش كامل حاش. دوس دوس قاعد يلاحق قاعد يلاحقك. والله شكله بيصيد يامي بعد. GG. اخ يا ربي. سخرنا يا رجل هذا. لا لا يسوي nerf هذا والله مو يسوي nerf. خله heal واحد خله heal واحد بس. مرحلة مرحلة. حساس. انطر خل بعد بعيد. ما انت راسي يتحرك. عرفت ولا انت ترى؟ وين؟ خلينا نكمل نحشات، يا راشد. شو الحل الحين؟ اثنين ضد اربع اجهزة. عز نفسك راشد. ما عندي عزيز، ما عندي. انت سكر حلم على سكر حلمك. دور صناديق داخل الغرف. سكر حلمك اول شيء.